غير شكل. اليوم التجربة بالبيت. وهنا المنبار من الطاوة للصينية مال باجة، بس شوفوا لي المنظر شلون يشهي. راح اسال احد زبائن. اخي شلونك حبيبي؟ الف عافية، هني ومري حياتي. شنو رايك بالباجة مال ابو حيدر المصلاوي؟ للامانة لا تجامل. اذا اقول لك واحد عراقي انا من الناصري واقدم من الناصري، يعني ابا عن جدا نحن من باجة عرب على قولتهم. يعني واحد عراق؟ كلها طبعا واحد عراق. لا دهينه زايدة، لا بيه دهينه زايدة، طعم لذيذ، حمضيات لذيذة. الف عافية، هني ومري حياتي. راح اجربها واعطي رايي. نجيب اللحم، بس شوفوا اللحم شلون دايب ما شاء الله. شو نقول؟ بسم الله. التفاح الابيض، الطعم يضرب بالراس. اليوم الزعيم.